السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم دنان نيوز. كما كتشوفوا يعني هاد الافارقة، الطغيان اللي طغاو والدصاره اللي دسروا علينا يعني في بلادنا. شوفوا كيفاش كيديروا المواطن المغربي هنا في الدار البيضاء. يعني شو عراو وحيدوا ليه حتى السروال. يعني كيف يعقل ان يعني مهاجرين ولا يدبروا الروس وما عندنا ما نديروا بوهم؟ كيفاش يجيو وحدين برانيين ويتعدوا على مواطن مغربي في بلادو وحيدوا ليه السروال؟ كيف يعقل هذا الشيء؟ يعني كيف يعقل ان وحدين ما عرفناهم هربانين دايرين مشاكل تما، صادر في حقهم مذكرات بحث، شفاره هادو، تربيه ديال الغابه، جايين شو كي كيديروا المواطن المغربي. وشوفوا عباد الله، مواطن مغربي في بلادو في الدار البيضاء، شوفوا واش داروا ليه الافارقة. شوف وكيصوروا، والطامه الكبرى كيصوروا. راه هادشي خصو يشوفوا داك وهبي الوزير اللي قال خصنا نعطيهم حقوقهم وخصنا نقريوهم وخصنا وخصنا وخصنا. شوفوا بعدا الاطفال ديال البلاد عندنا اللي راه سير المستشفيات ديال الاطفال وكتلقى الاطفال ما لاقينش تدو ديالهم. هادو واحد جوج باردين الكتاف، ها هما وقفوا على جوج دراري، واحد راه قاصر. شو هذاك الدري القاصر كي كيجروه يحيدوا ليه التليفون، وشو اللوراني هو جبد جنوي، ها هو جبد جنويه، راه جبد سلاح ابيض بالنوع الحجم الكبير، راه هو باردين الكتاف. يعني تلقاو ليه، تلقاو الجدراري قاصرين، واحد قاصر حيدوا ليه التليفون واللوراني هاز جنوي. يعني هنا حنا ملي كنهضروا على فصل 507، راه فصل 507 ردا على شي كومونتيرات، فصل 507 راه الا كنتي غير كتسرق بواسطة الدراجة نارية بلا ما تكون حامل للسلاح راه يطبق عليك فصل 507. هما باردين الكتاف. هذا واحد الشفار، واحد بارد القلب، واحد الميكروب، داير روينه في سيدي مومن، في منطقة سيدي مومن عمالة البرنوصي. يعني داير حالة راه لحد الآن، هو دابا تقريبا شي سيمانة ولا 10 أيام هو كيشفر في المواطر. ها هو ها النعت ديالو، يعني وباقي الآن ما تشدش. يعني حنا ماشي تنقصوا، لا حنا كنعرفوا الكفاءة ديال ولاية أمن البرنوصي، الدوائر، لا الدائرة ديال طومة، لا التشارك، لا الأزهر، لا أناسي، لا كاع الدوائر عمالة البرنوصي كنعرفوهم. يعني وكنعرفوا النزاهة وكنعرفوا الخدمة ديالهم، بالأخص الخدمة الأمنية ديالهم. يعني هذا حيت هادو شفارة ولاد الحرام قلالين باردين الكتاف، يعني كيلعبوا شو الظرفية، شو بنهار وهو غيخون موطور، ها هو غادي يطرد ليه اللوكاج وغادي يديه. حنا دابا حنا كإعلاميين يعني يعني الدور ديالنا يعني تنوير الرأي العام، وفي نفس الوقت راه كنوصلوا الرسالة. يعني بحال هذوك الأفارقة اللي تعداو على مغربي، تعداو عليه في بلادو، وتعداو عليه في بلادو وجايين بلا وراق، ما عندهم حتى الهوية، وحيدوا ليه حوايج وحيدوا ليه السروال. هادشي خصو يشوفوا هذاك الوزير وهبي اللي كيقول خصنا نعطيهم حقوق وخصنا نقريوهم وخصنا نتكلفوا تقريوها وتكلفوا ببلادنا. تحية للجميع.